Horoscope et tarot. صباح الفل يا مدام ليليا، صباح الياسمين. صباح الخير، نهاركم زين، نهاركم مبروك توانسة الكل، خاصة اللي تبعوا فيا الكل واللي يسمعوا فيا الكل، شان نهاركم مبروك، شان نهاركم ورد وياسمين، ان شاء الله. نهاركم مبروك وشان نهاركم محليه ومحليه. هيا بدينا بالحمر. صباح الخير. نهارك زين نجيب. صباح الخير. صباح الخير. انا نحبك برشا يا نجيب. حتى انا ما صباح ما صبحتش عليك. باهي سايب الاوراق. سمعني سمعني. باهي سايب الاوراق، كل مرة تضيع لي، كل مرة تضيع لي. ابدا بال balance. لا لا ال balance من بعد، اصبر شوي. كالعادة نبداو بالحامل. اليوم نهار مزيان يا حامل، برافو يعطيك الصحة، خرجت من ال période اللي تعديت، شابو ليك يا حامل. عندك sept de carreau، victoire on dirait، تقويت على الوضعية، وصلت للي تحب عليه، اخبار ساره، مفاجاة في الثنية، حاجة حلوة en famille، vraiment bonne chance اليوم يا حامل. الثور، الثور زاد كيف كيف، متمكن، فرحان، عنده اقبال، عنده حيوية، عنده نشاط، متفائل على الاخر، يعطيك الصحة يا ثور. خرجت لك six de carreau، six ياسر حلوة، خاصة في الجانب المادي عندك خطوة هامة برشا. الجوزاء، الجوزاء مستقر زاده ياسر حلو، ان شاء الله اليوم الابراج كلهم حلوين ان شاء الله. الجوزاء مستقر، تستنى في حاجة والا خذت حاجة خاصة من العائلة، فما ورقة officielle ولا حاجة رسمية، فما naissance باش تملك حاجة، باش تشري حاجة، باش تاخذ حاجة، فرحانة بحاجة على الاخر اللي باش تاخذها في يدك يا جوزاء. vraiment اليوم نهار مبروك. السرطان، السرطان اليوم نهارك رومانسي على الاخر، six de cœur، رومانسية je te dis pas، يا تليفون يا message يا مقابله ياسر حلوة، déclaration d'amour، امورك 5 5، عندك énergie حلوين برشا برشا، bonne chance يا cancer. الاسد، الاسد مقلق طرايف، trèfle مش طرايف برشا، معناه مش عاجبه الوضع، مش عاجبته حاجات يستنى فيهم ولا اعمالهم ولا حاجة يستنى فيها. المهم الاسد مقلق، ما نحبكش تتقلق يا اسد، حافظ على القوة اللي فيك، حافظ على ذكاك، حافظ على عنادك وصحة راسك باش نجم توصل اللي انت تحب عليه. نهار اليوم يتعدى هكا ولا هكا، راهو باش يتعدى يا اسد. من بعد عندك des bonnes nouvelles حلوين على الاخر. العذراء، العذراء apparemment amoureuse، خرجت لك 10 de cœur يا عذراء، فما حب ولا déclaration d'amour ولا حاجة ياسر حلوة باش تفرح بها، خاصة في حياتك الخاصة، خطوة ايجابية على الاخر. وفي حياتك العملية عندك ورقة والا حاجة officielle باش تفرح بها وتشدها في يدك. واليوم نهار مبروك على الاخر يا عذراء. الميزان اللي هو برج نجيبه، الميزان محلو برشا، متفائل، يحس روحه bien entouré، خاصة من l'entourage نتاعو ال proche، que ce soit عائلته ولا اصحابه، خطوة هامة للمستقبل، un pas طيارة على الاخر point de vue خدمة، امورك 5 5 يا ميزان، ان شاء الله تقعد ديما هكا. العقرب، العقرب ماني قلت لك يا عقرب، انت في مرحلة نتاع transformation، شوية صبر، الوقت الخايب تعدى normalement، القلق تعدى، l'agitation تعدات، انت في ظرف ياسر باهي، خرجت لك la plus forte carte presque valet de carreau، ياسر حلو، فما حاجة en cours، الحظ معاك، ما تخافش يا عقرب، خليك متفائلة. القوس، القوس عمل خطوة مزيانه برشا في الجانب المادي، عندك اقبال، عندك اخبار مزيانه في تخص فلوس والا marché والا projet والا حاجة باش تدخل عليها officielle. ال huit de carreau، huit de carreau اللي هو الكسب، اللي هو الفلوس، اللي هي اثنيه والا صفر والا déplacement de واحد de travail ولا حاجة هكا تابعه خدمة اللي فيها نجاح بتميز ممتاز على الاخر يا قوس. الجدي، الجدي مرتاح، مستقر، متوازن، يعطيك الصحة يا جدي. اللي تخمم فيه باذن الله باش توصل له، عندك هدف باش تحققه، عندك ولا حلم ولا حاجة تستنى فيها راك باش تحققها، مهما كانت الضغوطات ومهما كانت الصعوبات ومهما كانت تحس الوضع contre toi والا محطوط في temps d'arrêt، راهو ça va passer، على خاطر عندك ال victoire بجنبك. الدلو، الدلو زاد مزيان اليوم، عادي جدا، معناها لا هو الفوق لا هو لوطه، نهار مستقر على الاخر يا دلو من نواحي الكل. فما حاجة ايجابية في الخدمة والا تستنى في خدمة وجايتك ب nouvelle والا ورقة والا نجاح والا حاجة فيها كسب officiel 100% اللي فيه ورقة باش تاخذها والا باش تاخذ اخبار عليها on dirait un accord اللي باش يفرحك على الاخر على الاخر يا دالو. كالعادة نكملوا بالحوت، الحوت ياسر مزيان، amoureux على الاخر، متفائل على الاخر، نشاط، حيوية، اقبال، امورك 5 5، ان شاء الله تقعد ديما هكايا وتحافظ على التفاؤل نتاعك يا حوت. عندك حاجة حلوة en cours، اصبر شوية بركة. bonne journée à tous، نتقابلوا غدوه ان شاء الله في نفس التوقيت على نفس ال fréquence 100.6 100.6. bonne journée à tous et surtout نجيبه. بسلامه مدام ليليا. من انا غدوه باش نعمل l'horoscope. Merci tout le monde، bye bye.